أتمنى أن يكون القادم ألطف مما مضى، وأن نجد في الأيام البسيطة فرحًا كافيًا لقلوبنا، وطمأنينة تشبه حضنًا دافئة، وأحلامًا تمشي نحونا بخطوات دافئة. أتمنى أن نكبر دون أن نتعب، وأن نبتسم بصدق، وأن يكون في كل صباح بداية خير لا تشبه الأمس بل أجمل منه. السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم بفلوج جديد بهاي السنة الجديدة 2026. إن شاء الله يا رب تكون سنة أخف على قلوبنا، مليانة راحة، لحظات بسيطة وحلوة، أيام نرضى فيها عن نفسنا قبل أي شي، وبتمنى كل واحد فيكن يلاقي فيها اللي هو بيتمناه. روتيني الصباحي الشتوي دايما ببدأه بهدوء وببساطة، لأني مؤمنة إنه أبسط البدايات بتكون أريحها. هيك اللحظات الصغيرة بتخلي اليوم أخف وبتخلينا نكمل ونحن مليانين طاقة. وأنا حبيت أخدكن معي بها الرحلة الصباحية لحتى تشاركوني روتيني الهادي والبسيط. هاي اللحظات الصباحية هي اللي بتصنع الدفء ليومي، لهيك دايما بحب أبدأ يومي بفطور بسيط وصحي وبنفس الوقت يمدني بالطاقة. وأنا عم بحضر فطوري بحب ذكر حالي إنه الصبح ماله سباق. صباحك إلك قبل أي حدا، فكري بس بهاللحظة، فطورك، نفس عميق، والباقي بيجي لوحده. عملت بيض مقلي بزيت الزيتون، وحطيت عليه شريحتين من الجبنة الرومي، وحطيت كمان رشة من حبة البركة. وقهوتي اليوم كانت مدللة شوي، حطيت مع الحليب شوية قهوة وشوية قطع شوكولاتة شيبس صغيرة، يعني مو كتير، بس هيك رح أحطها بالميكرويف تتسخن. بين الوقت والتاني لما نشرب مثل هيك مشروب ما في أي مشكلة، يعني أحيانا بنحب ندلل حالنا شوي، نعطي حالنا هيك مستوى أعلى من الدلال والهدوء لحتى نبدأ اليوم ونحنا حابين نفسنا، مهتمين فيها، فنحس إنه نحنا عنا طاقة أكتر لحتى نعطي ونوزع على أهل بيتنا. بعد سن ال40 كتير مهم إنه نحنا نركز على راحتنا الجسدية والنفسية، يعني خدي وقتك للعناية بنفسك. جسمك بيحتاج تحركات بسيطة، نوم كافي، وعقلك بيحتاج لحظات هدوء واستجمام. الأيام الصغيرة والروتين البسيط بيصنعوا شعور بالرضا والسعادة، أكتر من إنك أنتي تعتمدي على الضغط على نفسك لحتى تعملي تغيير كبير. تعلمي إنك ما تقولي لأ لما في أي شي بيتعبك. نظمي حياتك، دوري دايما على مصدر لترفعي طاقتك الإيجابية.
وبعد ما خلصت الفطور حبيت إنه أعمل شوية تغييرات بسيطة بالصالون، يعني غير مكان كنب، بنفس الوقت استغل إني أنا أنظف تحت الكنب تحت السجاد. وطبعا أنا دايما لما ببدأ بهيك خطوة بالنص بيجيني حالة إنه لسه بدي كمل، لسه قدامي الطريق طويل. بحاول أعمل أشياء بسيطة يعني ما يكون فيها ضغط كتير، ووزع من مجهودي، اشتغل بذكاء أكتر، ما أبذل مجهود كبير، يعني وزع أنا هذا التعب تبعي، لأنه جسمك بيحتاج فعلا إنك أنتي تكوني ذكية بالتعامل مع روتينات التنظيف. أنتي مو بنفس المرحلة العمرية اللي أنتي كنتي فيها بعمر 30، كتير هتحسي بفرق. فلما بتقللي من الضغط على نفسك وبنفس الوقت تكوني ذكية بالتنظيم، هتحسي انك بتعملي كل شي وانتي مبسوطة من غير ما تتعبي. خلصت التغييرات اللي انا عملتها ونظفت وحطيت هيك شوية اضاءات تعطينا جو شتوي بالبيت، شمعة بسيطة، عن جد بتعطي احساس بالدفء. وبس هيك خلصت روتيني الصباحي وفتت على المطبخ لاني حبيت حضر لهم تحلاية حلوة للسهرة. رح أحضر كيكة البسبوسة أو الرواني كيك، انتو كيف بتسموها قولولي بالتعليقات. هلأ أنا مضاعفة الكمية لمقدار ونص، انتو فيكن تاخدوه بالكميات اللي أنا رح أكتب لكم إياها بصندوق الوصف اللي هو المعيار الواحد. لستة بيض أنا حطيت رشة فانيليا أو معلقة صغيرة، وحطيت كمان من بشر الليمون، كتير كتير بحب ضيفه لكل أنواع الكيك. حطيت كمان كوب وربع سكر، وراح ضيف كوبين من الزبادي. هو كان كوب ونص زبادي بس أنا كملت الربع اللي باقي حليب، فهيك صاروا معيار كامل. رح نخفقهم كتير منيح، لازم كله يندمج مع بعضه. وبعدين رح ضيف كوبين من الزيت، وبرضه كمان رح نخفق لحتى نلاقي إنه الزيت اندمج مع المكونات. بالنسبة للمكونات الجافة، كوبين دقيق أبيض طبعا منخول، وكوبين من دقيق السمولينا، وكوبين من جوز الهند، وطبعا البيكنج باودر. وما ننسى ذرة ملح صغيرة لأنه دايما هي بتعادلي النكهات بالحلويات وبتبرزلي الطعم أكتر. ضفتن على المكونات السائلة ورح بلش إني أنا قلبهم. وكله على فكرة سهل وسريع، يعني بالمضرب اليدوي ما له محتاج أي أجهزة كهربائية. هيك الخليط صار جاهز، يعني ما أخذ معي تحضير أكتر من 10 دقايق أبدا. كتير كتير سهلة، ومكوناتها يعني بعتقد إنه هي ممكن تبقى متواجدة عنا بأي بيت. وبصينية مدهونة بالسمنة بلشت إني أنا أضيف الخليط تبعي. أنا طبعا رح أقسمه على صينيتين لأني أنا مضاعفة المقدار. في صينية أنا رح خليها هي الأكبر وحابة إنه يكون هيك ارتفاع عالي شوي، والصينية التانية رح خلي الارتفاع تبعها أقل شوي. طبعا على فرن محمى مسبقا على 180 درجة ورف أوسط. وبما إنه قرب موسم رمضان، كل سنة وإنتو سالمين، فهتلاقوها هي من الوصفات اللي كتير كتير طيبة برمضان. ولو دخلتوا عندي على البلاي ليست القوائم هتلاقوا فيها حلويات أو وصفات مخصوصة لرمضان، جمعت لكم إياها لحتى يصير سهل إنه أنتوا ترجعوا لإلها بأي وقت. وبس لاقي الأطراف اتحمرت،
بقفل من تحت وبشغل الشواية، وأنا من عندي بحب أعملها هيك دهنة بالسمنة، بتعطيها نكهة وفوحة حلوة وبنفس الوقت بتاخد لون أحلى. وطبعا أنا حضرت القطر قبل ما أحضر الخليط نفسه ودخله الفرن. حبيت نكهه بالماء الزهر والهيل، بيجي طعمته كتير طيبة. وبسقيه فورا أول ما بتطلع الصواني من الفرن وهي سخنة، بروح نازلة عليها بالقطر اللي أنا حضرته. كتير سهلة وطيبة، وهتحسوا إنه ريحة البيت مليانة دفى ومليانة نكهات كتير كتير طيبة. وبس تبرد بنقطعها وبنزينها بأي شي نحنا بنحبه. ممكن نزينوها مكسرات، أنا بحب زينها بجوز الهند، بحسها إنه هيك تزيين بسيط كتير جنب فنجان القهوة، هيك قطعة صغيرة بتحسوا إنه هي بتحلي يومكن وبتدفيه. خبروني شو أكتر شي بتحبوا تعملوه بالبيت بحسسكن بدفء العيلة ودفء البيت بالشتا، وانتو من جماعة الشاي ولا من جماعة القهوة؟ قوام كيكة البسبوسة كتير ناعم ونكهتها ولا أطيب، وصفة فعلا تستحق التجربة. خليت الصينية الصغيرة السادة متل ما نحنا تعودنا عليها طعم الطفولة، بالطريقة الأصلية بالطعم الأصلي تبعها. والصينية الكبيرة اللي قلتلكن أنا حابة خليها أعلى ودللها شوي، عملت كريم شانتيه مع الحليب خفقتهم، وحطيت الطبقة ما شاء الله يعني ارتفاعها كتير حلو. وكان عندي مانجا بالفريزر فطلعته وقطعته وزينتها فيها. تقدروا كمان تزينوها بالفراولة، يعني اختاروا أي فاكهة انتوا بتحبوها. حطيتها بالبراد لحتى تبرد، بس ابني كان مستعجل ورح يمشي خلص رايح التمرين تبعه، فحطيت له قطعتين قبل ما زينها. حبيت هيك زينها بالورد، حماتي زارعة بالسطح عنه، فأخدت كم وردة. قلت بيبقى هيك شكلها كتير كتير حلو وبيفتح النفس أكتر على الأكل. والله شوفوا كيف شكلها عن جد، ما بتحسوا إن هي هيك بتفتح النفس على الأكل؟ كتير شكلها حلو وتقديمتها كتير حلوة، خاصة إذا انتوا عندكن ضيوف جايين عندكن. جي فاجأني وقال لي إنه هو جايب لي هدية، بصراحة ما توقعت. فقلت لحتى أفتحها وشوف شو هي. جايب واحد إلي وواحد لمرت عمي. بيعرفني قد ايه انا ببرد بالشتاء وببقى يعني كتير طول الوقت بلبس كابات وشغلات، فجاب لي بونشو، واحد إلي وواحد لوالدته. فلطيف كتير جدا، يعني ينفع بالبيت وينفع بالخروجات، وعملي جدا جدا، وقماشته حلوة ناعمة، يعني مو هذا الصوف التقيل اللي بيضايق باللبس. فكتير كتير عجبني. أنا بصراحة اخترت اللون الرمادي الغامق الرصاصي. ما كتير بحب ألوان فاقعة كتير، حتى لو أزرق حلو كتير، الأزرق الملكي وهلأ دارج كتير موضة هاي السنة، بس
أنا ما كتير يعني، فأخدت الرمادي الغامق، قلت ظابط معي مع حجاباتي ولبسي. فطبعا قبل ما ألبسه لازم حطه بالغسالة غسلة. أي لبس جديد بشتريه من أي محل لازم حطه بالغسالة غسلة، كتير كتير مهم على فكرة. بهذا اليوم كنت رايحة زيارة عند أهلي بالشيخ زايد، فبعد ما شربنا فنجان القهوة عند أهلي نزلنا أنا وماما والولاد ورحنا لحتى نتمشى هيك شوي بذقيد. المكان كتير حلو، بيبقى فيه مجمع مطاعم كافيهات، بنفس الوقت اللي حابب يعمل شوبينج فيه العسايم تحت بالدور الأرضي. المكان كتير حلو ورايق، يعني للي حابب يطلع يقعد شوي برا يغير جو. لهون بنكون وصلنا لآخر الفيديو، بتمنى يكون عجبكن وبتمنى تكتبولي رأيكم بالكومنتات. أنا صرت أعملكم الفيديوهات أقصر شوي. قولولي شو رأيكم، وانتوا بتفضلوا هاي ولا بتفضلوا اللي هي كانت أطول من هيك. بشوفكم بفيديو جديد. سلام.